السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنرحب بكم مرة أخرى في لاشين ديال ديا توبوغرافي اللي تكريات باش نستافدو جميع في هاد الدومين. فريمون جو ميكسكوز بور لو روتار اللي كاين بين الفيديوهات، حيت انه وصلوني كيلكو ميساج سور فيسبوك باش نحط لا سويت، وكنتمنى ما تبخلوش عليا بالدعم ديالكم بالاشتراك في القناة والضغط على زر الاعجاب باش نستمروا للافضل ان شاء الله. ايوا بالنسبه لكوفاديس لي بلوبار ديال لي كوموند اللي كيعطيك راه كيكري ليهم الكالك ديالو اوتوماتيكمون. باغ اكزومبل لي كوتاسيون سيرفاس اللي درنا دابا، يعني لي سيرفاس اللي درنا ها هو الكالك ديالو كريا. هذا لي كوتاسيون لينيير يعني ديال دوك لي بورن اللي درنا اونتر لي بورن. شاك كوموند كيبقى يعطيك الكالك ديالها اوتوماتيكمون. باغ اكزومبل بغيت نسيليكسيوني غير النيميروطاسيون ديال لي بورن، غندير هكا غادي يعطيه ليا. داكوغ بون. بالنسبه للسباس ديال الديسان، الا بغيت نبدل ستايل ديال التكست، غندير بس اونطري غيعطيني هذا الطابلو. ديجا عندي غير ستاندار باش كنت خدامه في الديسان. هنايا غادي ندير رومونسي ولا ستايل اللي بغيت نخدم بيه. ابليكي فيرمي، يعني اي حاجه في الديسان تحت ستاندار غادي يكون عندي بالرومانسي. فوالا. كوا دوطخ بالنسبه كنتفكرهم بويسكو ملي كتخدم بيهم كل حاجه يعني كتحتاجها في وقتها اوتوماتيكمون كتعرف شنو باغي. بالنسبه للتكست غادي ندير تي اونطري، غادي يعطيني واحد ليسباس اللي غادي نكتب فيه التكست اف8 باش يعطيه ليا بالالينيومون ديال بالوريونطاسيون سون، يعطيه ليا مقاده. غنكتب هنايا ندير اونطري. غادي نكتب التكست اللي بغيت. باغ اكزومبل بروجي. فوالا ايشاب. غادي ملي كتسيليكسيوني داك التكست كيعطيك لي زانفورماسيون ديالو، يعني ستايل ديال التكست، لانديس يعني شنو مكتوب فيه. هنا لا هوتور نديرو 0.4. هنا لارجور دو فاكتور 0.5 مثلا راه كترققها، غادي نرجعوها كيف كانت. هنايا لانكليزيون 66 باغ اكزومبل كيعطيها لك ميله 100. بون كوا دوطخ. بالنسبه للتكست غنخدمو شويه على التكست. نديزاكتيفي لورطو، كنديزاكتيفيوه بالاف8. داكوغ. مثلا نكري هنا واحد البولي لاين. هاد التكست بغيت نبدل ليه، مثلا انا خدامه في الديسان كامل خدامه برومونسي، هاد التكست بوحدو محتاجه انني نردو بواحد ستايل اخر ديفيرون بارابور لداكشي اللي خدامه به في الديسان. غنسيليكسيوني التكست ديالي، غنكليكي على موديفي لو ستيل. فوالا. غادي ناخذ ستيل اللي بغيت، هذه مثلا اوكي. فوالا. هنا لا هوتور ديال التكست غادي نسيليكسيوني، غنكتب 4. فوالا. غير هنايا مثلا بالنسبه لي التكست الا ما كانوش بزاف سوفي انك تكليكي على التكست غادي تبدل لا هوتور ديالها في هاد البار ديال بروبريتي. شاف هنا بغينا نبدلو الروتاسيون ديال هاد التكست، بغيت نبدل هاد الروتاسيون ديال التكست، غادي نسيليكسيوني التكست، غندير بوطون دروا، غادي نعطيها لوريونطاسيون اللي بغيت. مثلا ها هي لوريونطاسيون اللي بغيت. كوا دوطخ كنخدمو بيه بزاف. هادي الروتاسيون اوتوماتيك، يعني بغيت لوريونطاسيون ديالو سيفون واحد البولي لاين ولا سولون اون بولي لاين، غادي نكليكي على الكوموند، غنكليكي على البولي لاين اللي بغيت، غنسيليكسيوني التكست، غندير بوطون دروا، اوتوماتيكمون غيعطيه ليا اون باراليل مع البولي لاين. داكوغ. بالنسبه لهنايا غادي الا بغيت نبدل ليه الكالك، الا بدلت الكالك ديال داك التكست، هنا لا فالور، هنا لارجور اكسيتيرا. يعني كتشوف الحوايج بزاف اللي كتخدم بهم هاد الروتاسيون ولا هاد الروتاسيون اللي هي ليبر. و ستيل ديال التكست،
باغ كونطخ هاد لي تروك الاخرين راه اوتوماتيكمون غادي تلقاهم هنايا في البروبريتي، حيت هنايا عندك كولور اوتوماتيكمون راه غدير غير هكا غادي تبدل الكولور ديال التكست. داكوغ. هنايا هاد الكوموند كوتاسيون دو كوردوني باغ اكزومبل غادي نكليكي على هاد الكوموند. اوكي بغيت لي كوردوني ديال هاد لو بوين غادي ندير هكا غيعطيني لي كوردوني ديالو اكس اكريك. عندنا واحد البولي لاين باغ اكزومبل بغينا نديرو النيميروطاسيون ديالو غادي نكليكيو على هاد لا كوموند نيميروطاسيون سومي بولي لاين. اوكي نكليكي على البولي لاين ديالي بوطون دروا ها هما عطاهم ليا، يعني عندي 6 ديال لي بوين في هاد البولي لاين. غادي نرجعو نتفكروا شويه هاد الكالك، هاد الكوموند ديال لي كالك بويسكو دابا ولاو عندنا بزاف ديال لي كالك. دونك موان 1 غادي نخلي غير لو كالك ديال الكوتاسيون ديال لي سيرفاس. فوالا الا درت بلس غادي يرجع ليا كلشي. الا درت هاد اناكتيف غادي نطفي واحد الكالك ولا لي كالك اللي بغيت انايا نطفيهم. باغ كونطخ الا درت بلس غادي يرجعوا ليا لي كالك اللي ديجا طفي. بالنسبه واحد الكوموند بزاف كنحتاجوها في لي بلون بارطاج ملي كتكون عندنا واحد لا بارسيل باغ اكزومبل دايره هكا او اونطري. ملي كنكتبوا او اونطري يعني راه هاد البوين اللي كليكيت عليه مثلا راه غلط غندير او اونطري راه حيد ليا داك الكليك اللي درت رجع ليا اللور. ماشي هو كنترول زد، كنترول زد راه الكوموند كلها كتانولا راه كتلغى كترجع للور بكوموند. داكوغ. هنايا غادي نفيرمي بسي اونطري ندير واحد كولور ديفيرون. هنايا بغيت نقسم هاد البولي لاين باغ دي سيرفاس غادي ندير ديفيزيون دو سيرفاس. فوالا غادي نسيليكسيوني بولي لاين ديالي ولا بوليغون الا ما كانش بولي لاين فيرمي. هنا كيعطيك ديجا واحد لا سيرفاس توتال اللي ديجا عندك في داك البولي لاين كامل، يعني شحال بغيتي تكالكولي، يعني شحال لا سيرفاس نتا اللي بغيتي باردون اللي بغيتي تنقص. باغ اكزومبل غندير 300 كالكولي كتعطيه لو سونس اللي بغيتي وكتكليكي على البلاصه اللي بغيتي تقطع فيها ديك البقعه. الا بغيتي تزيد غادي دير اون اوتر سيرفاس وغادير كالكولي، سينو غادي دير انولي. فوالا لي 300 متر ديالنا ها هي الي اكزاكت 300 متر وهنايا راه كيبقى لك لو ريست. داكوغ. كوا دوطخ هنا البروبريتي هاني يعني التعريف كوبي بروبريتي باغ اكزومبل بغيت نكوبي كولور او بيان واحد لا هوتور ديال التكست او بيان نفس ستيل ديال التكست راه غادي ندير كوبي بروبريتي نسيليكسيوني نكليكي على لو تكست اللي بغيت ولا الكولور ديال البولي لاين اللي بغيت غادي نسيليكسيوني لوطر اوبجي. هنا مثلا بغيت ناخذ الكولور ديال هذا راه غادي ندير به بليزيور كولور. بلوتو خاصني نقول يا دي بارامتر اللي كيمكنوك انك اوتوماتيكمون تعاود للديرنيير كوموند خدمتي بها. باغ اكزومبل كوبيت هذا الكادر هكا، يعني بغيت نعاود نكوبي نفس الكادر او بيان اي حاجه غادي ندير بوطون دروا ها هو اوتوماتيكمون راه عطاني لو دروا انني نكوبي دي زوبجي. غادي نسيليكسيوني لي زوبجي اللي بغيت هاني. دونك كومون اون فا بروغرامي ها هما في لي بارامتر. هنايا غنديرو لهاد البار دي كوموند غندير بوطون دروا اوبسيون غنجي ل باردون préférence utilisateur غادي ندير signification du bouton droit. ديجا انا مقادين عندي لي بارامتر هنا في مود par défaut كنسيليكسيوني toujours répéter dernière commande. هنا مود édition répéter dernière commande هنايا بونطري بويسكو تا اونطري راه كتعاونك انك تعاود الميم كوموند. هنا اكتيفي لو كليك دروا ابليكي اوكي فوالا
هادو هما لي بلوبار ديال لي كوموند اللي كنخدمو بهم بويسكو هادشي غادي يبان بزاف من بعد بالنسبه للبلان كوتي عندو دي كوموند اللي هما تيلمون ديفيرون يعني كيكونوا حوايج اخرين زايدين هادو غير يعني باختصار شويه شويه مثلا نعاودو نديرو اون اوتر عندي مثلا بزاف ديال ديال الروينه غادي نسيليكسيوني هاد لازون انا بغيت مثلا نقطع غير هاد لازون كيكون عندك باغ اكزومبل بلان دو ريستيتيوشن او بيان واحد لونسومبل كبير انت بغيتي غير واحد لا بارتي منه غادي نستعمل هاد لا كوموند اللي سميتها ديكوباج دو زون غادي تكليكي على هاد لا كوموند هنايا اما كوبي لي زوبجي يعني بغيتي غير كوبي منهم ولا اكسترير لي زوبجي يعني غادي تحيدهم من ديك البلاصه وتديهم هنا بولي ou bien polygone fermé tu vas choisir اللي بغيتي اللي على حسب اللي عندك هنا copier nouvelle définition de bloc يعني غير غادي تحطو في البلوك هنا فيشي ديسان يعني غادي تشد هاد الشيء هاد لا بارتي اللي بغيتي غادي تخرجها تولي ديسان واحد اخر جديد هنايا construire un jeu de sélection حنا غادي نديرو construire un jeu de sélection غادي ندير اوكي sélectionner polygone ديالك déplacer les objets de la sélection oui هاهما فين حطيتهم يعني قطع ليا بالضبط ديك لا بارتي اللي انا محتاجه داكوغ وكيف ما قلت لكم راه تقدروا مثلا نقدروا كاع نكريو به فيشي دي دبليو جي جديد غندير اوكي غنسيليكسيوني ليه لو كادر غيعطيني اوتوماتيكمون فين بغيت نسجل ديك لا بارتي بالضبط اللي تقطعت ندير سميه وندير انغوجيستري داكوغ بون غادي نخليو لي كوموند الاخرين غادي تكتشفوا مع الديسان ديال لي دوسي ديال لي بلان الاخرين ان شاء الله وكنتمنى تكونوا استفدتوا خديتوا او موان شويه ديال لي زانفورماسيون على لي كوموند دو باز اللي ديجا كنخدموا بهم ديما سورتو في لي بلان بورناج اي ابري غادي نزيدو نتعمقوا في هادشي حيت اشاك فوا غادي تكليكي على اون كوموند ديفيرون باش انك دير واحد الديسان او بيان راه غادي نطرقوا ليه وغادي نشرحوه ان شاء الله